المتابع لمباريات دوري أبطال أوروبا خلال الموسم الجاري يدرك أن ريال مدريد لن يوقفه شيء، وأن مانشستر سيتي يجب عليه أن يتخطى أصعب طريق، وأن بايرن ميونخ هو كبير ألمانيا هو الوحيد القادر على منافسة كبار أوروبا. أما تشيلسي فإن إنقاذ موسمه سيكون من خلال دوري الأبطال، لكنه سيخوض الاختبارات الصعبة حتى يصل للنهائي. وفي المقابل فإن بنفيكا يبحث عن استعادة الأمجاد، فهو ممثل البرتغال الوحيد في دور الثمانية. أما الحقيقة الثابتة في هذا الموسم فهي تتعلق بالكالتشيو الإيطالي. هناك 3 أندية إيطالية في ربع نهائي دوري أبطال أوروبا: ميلان ونابولي والإنتر. الشيء الوحيد المضمون في نصف النهائي أن هناك ناد إيطالي سيكون في هذا الدور. قرعة دور الثمانية ونصف النهائي أسفرت عن مواجهات نارية. على رأس المباريات يأتي لقاء تشيلسي وريال مدريد حامل اللقب بعد إقصاء ليفربول يسعى للإطاحة بتشيلسي الذي يحلم بنسيان ما حدث في لقاء الفريقين الموسم الماضي في نفس البطولة. أما المواجهة الثانية فإنها تعد الاختبار الحقيقي، اختبار لقدرات بيب جوارديولا مدرب مانشستر سيتي حين يواجه فريقه السابق بايرن ميونخ. بايرن يعيش أفضل فتراته على مستوى دوري أبطال أوروبا ومانشستر سيتي كذلك، لكن الفائز منهما سيواجه الفائز من لقاء ريال وتشيلسي. أما في الجانب الآخر فإن مواجهة نابولي وإي سي ميلان تعيد أمجاد الكرة الإيطالية. الكل يرشح نابولي للمنافسة على البطولة، لكن البعض ينسى أن ميلان هو زعيم إيطاليا في دوري الأبطال. الفائز من تلك المواجهة سيكون على موعد مع مواجهة الفائز من لقاء انتر ميلان وبنفيكا. قرعة